الموقف ده بجد حسسني ان اي حاجه خير بنعملها والله العظيم ربنا مش بيضيعها ابدا. حضرني موقف والموقف اللي حضرني ده بيسمع في ودني بقى جمله استاذ محمد هنيدي، وهو بيقول ايه بقى؟ راح يا نسوان والنبي مالينا الا بعضينا. بالظبط كده. بس انا جبت البتاع ده هوريهولكوا لو لحقت، لو ما لحقتش في الستوري بتاعت الانستجرام عشان نبقى على نور كده. المهم الموقف بقى اللي حضرني ان انا بطبعي اجتماعيه، فتخيلوا بقى واحده اجتماعيه تمشي في الشارع تلاقي بنت بتعيط، فايه اللي يحصل؟ بروح عليها، بنحضن بعض، بتعيط تشكيلي همومها اشكالها همومي والدنيا بتبقى فل. لحد لما انا اتعرضت للموقف ده بجد، وفي جمله بقى بترن في مخي: الناس للناس. لقيت اللي انا كنت بعمله مع اي بنت بتعيط اترد لي يا جماعه في ثانيه. يعني الحكمه من اللي انا بحكيه ده ايه؟ اكيد يعني مش عشان نقعد نسمع ونبتسم ونقول الله كده، لا. الحكمه من ده ان احنا كبنات بجد لو لقيتي واحده بتعيط وقفيها وقولي لها مالك، هتلاقيها بصي انهارت كده، وخديها في حضنك وطبطبي عليها، وحطي في دماغك الجمله بتاعت الناس للناس، عشان في وقت من الاوقات لو انت اتحطيتي مكانها تلاقي حد يقف معاكي. صدقيني الموقف ده بجد حسسني ان اي حاجه خير بنعملها والله العظيم ربنا مش بيضيعها ابدا. انا بجد انا لقيت واحده من اللا شيء كده جايه بتقول لي مالك، ومستعده تسمع انا مالي، وبتطبطب عليا وحسيت فعلا قد ايه يعني بجد والله يعني نسونا مالينا الا بعضينا على راي استاذ محمد هنيدي. فصدقوني يعني الخير بيترد، فخليكي شطوره واعملي خير. الجهاز ده بقى هناك في الستوري بتاعت الانستجرام.